مبروك. ما كان في لزوم تتعذبي وتجي لهون. ما قدرت أقفي هيك نهار مهم وما أكون حدك. كان لازم أعمل واجباتي معك. بالنهاية أنا ما شفت منك إلا كل الخير. إن شاء الله بتتهنوا. أحداث كتيرة بالحلقة ما قبل الأخيرة من 5:30. روح اطلع مع مرتك، روح كمل حياتك. بكرة الساعة 10:30 المساء على MTV. الحواجب.